البنات، الحبابات الزوينات ديالي، كما العادة معكم جات بحده. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير نتوما الاسرة الكبيرة والاسرة الصغيره، الامهات الحبابات ديالنا. اليوم جيت نشارك معكم واحد la vidéo اللي ساهل دغيا، يعني ما فيش مده طويلة. بالنسبة ليا خديت الطبسيل ديالي ديال الكغاطان، دهنته بالزبده، خديت البطاطا من بعد ما قطعتها وغسلتها سلقتها تقريبا، ما كنسلقوهاش بزاف، كنسلقوها وكنخليوها شوية شاده في راسها. انا سلقتها باش ندير لكم الكغاطان. ملي سلقتها خديت هنايا واحد حبه ديال البصله كبيرة شلطتها ودرتها في المقله مع الزيت والملحه والبزار، تتشحرت. ملي تشحرت ليا شوية زدت عليها الفلفله حلوة حمراء ولا خضر اللي بغيتو، حتى هي كنقطعوها طويلة، ما كنقطعوش مربعات، كتقطع طويلة. ها نتوما صافي تتشحروا، طاحوا ليا شوية صافي، وغادي نزيد الخليط على البطاطا. صافي غادي ندير بحال هكا. قلت هاد الفيديو قصير يعني نشاركو معكم اكله صيفية. صافي غادي ندير هاد الخليط ديالي كله نسرحو ونرجع لكم ثاني. هانتوما كيما قلت لكم البنات، بعد ما سرحت الفلفله والبصله ديالي كناخذ واحد جوج بيضات ولا ثلاثة، دائما كيبقى المقادير على حساب ال moule وعلى حساب عدد الاشخاص. صافي كناخذ واحد جوج بيضات ثلاثة كنطربهم وكنخويهم، كنسرحهم شوية هكايا من الفوق. صافي كندورهم هكايا باش كيشدوا لينا الفورمة ديال ال moule. صافي ومن بعد كناخذ البنات البيشاميل. شوفوا البيشاميل ديالي خفيف بنات، هذا البيشاميل سريع. كناخذ كاسرونه كندير فيها شوية الملحة، البزار، شوية ديال الكوزه اولا جوج طيب اللي كل واحد كيفاش كيسميها، كنديرهم ومليحه وكنخلط. ملي كنخلط كنزيد عليهم معلقه عامرة ديال ال force، وكنخلط هذوك النواشف بوحدهم، كنزيد عليهم السطو ديال الحليب، كنخلطهم حتى كيتخلطوا ليا مزيان، وكنشعل عليهم فوق النار، كنشعل عليهم فوق البوطه حتى كيبداو يتخطروا ليا، وكنزيد فيهم معلقه ديال الزبدة عادية ولا ديال البوطه، انا درت La Prairie كنزيدها. صافي وكنحرك، يعني هاد البيشاميل سريع وخفيف، خليها ديال المعكازات. صافي غادا نخوي البيشاميل من الفوق. غنخوي وغادا نزيد شوية البطاطا ديالتي اللي بقات عندي. بطاطا كنقطعوها مربعات ولا دوائر اللي بغيتو. صافي غادي نسرح هذيك البطاطا وغنزيد داك البيشاميل ديالي اللي بقى. من بعد ما زدت البطاطا ديالتي اللي بقات، صافي غادي نخوي داك البيشاميل حتى هو كله، حتى هو نغطي به هذيك البطاطا. صافي وغادي نحك فوق من الفرماج احمر، اي نوع الفرماج عندكم ديروه ماشي مشكل، ايضا اللي بغيتو. صافي وفي هاد الاثناء راه دايرين الفران ديالنا كيسخن، انا ما غاديش يدير لينا الطياب بزاف. صافي وغادي نرش كمية وفيرة ديال الفرماج احمر من بعد ما حكيناه، والغطا راه كيبغي الفرماج. صافي دابا ان شاء الله غادي ندخلو للفران. البنات هذا هو الكاطا ديالنا ملي كيطيب، شو كيجي محمر. انا راه فقسو بشلاضه ديال طماطيشه كما شفتوا، كذلك الخيار مطحون. كنتمنى منكم اللي عجبوا la vidéo يبارطاجي مع الاحباب والاصدقاء، وما تنساونيش من like.